السلام عليكم وبركاته. اخوانا عندنا خاوتنا خرجوا بجمعة على 10 تاع الليل، لدركا ما بان عليهم حتى خبر. راهو اليوم على 10 تاع الليل عندهم 6 ايام ما بان عليهم حتى خبر. حنا نناشد السلطات العليا في البلاد، على راسهم عبد المجيد تبون رئيس الجمهورية، يدير لنا حل ويتدخل، يدير لنا حل، يجيب لنا اولادنا حيين ولا 200. والله يا خوتي ما قدرنا. احنا عندنا من نهار الجمعة disparus الاولاد هذوما، ما لقيناهم، قلبنا عليهم الدنيا، واحنا la marine واحنا la police، عندنا قداه دوكا 6 ايام وحنا بايتين الدم، ما ناكلوا ما نخدموا ما نشربوا. يا سيد رئيس الجمهورية، يا تبون انت بابانا، ارحمنا، شوف لنا اولادنا. لا كان في تونس اتصل بالسلطات التونسية، لا كان في الطليان اتصل بالسلطات الايطالية. يا تبون ارحمنا، يا تبون كن معانا. روحنا البلايص الكل ما حبوش يقبلونا، حاولناهم قلنا لهم روحوا واخرجوا ما حبوش، قالوا لنا ما تزيدوش نفركتوا.